هو سيدانس ممكن يتكلم عربي؟ مش عارف، انتوا ايه رأيكم؟ ممكن طبعا، بس خلوني اقضي على الوحش ده الاول وبعدين ارجع لكم. مش بس كده، انا كمان هقول لك على استخدامات اخرى مدهشة للموديل ده، زي انك تستخدمه في الموشن جرافيكس وتعمل انترو متحركة لقناتك. او انه يعمل لك فيديو من ستوري بورد، او انك تعدل على فيديوهات بدون خبرة في مونتاج. صحيح، نسيت اقول لكم الفيديو ده كله اتعمل بموديل سيدانس 2. ركز معايا لان في الفيديو ده هشرح لك افكار وطرق ما اتقالتش قبل كده عن موديل سيدانس 2. ما تنسوش الاشتراك واللايك والشير. يلا بينا نخش على الشرح. في البدايه حابب اقول لكم على الكنز المجاني ده اللي هسيبه لكم في وصف الفيديو. هي عباره عن مجموعه من الاوامر الجاهزه لسيدانس تقدر تجربها، وايضا سكيل جاهزه تقدر تنزلها وتشغلها بالمجان على موقع كلود او كلود كود. لو حابب هتعمل داونلود من هنا وتدخل على موقع كلود اي اي، هتكتب علامة سلاش وتقول له اد فايل وتستخدم الملف اللي انت عملت له حفظ على جهازك. علشان تستخدم السكيل دي على موقع كلود برضه هتكتب علامة سلاش وتختار سيدانس دايركتور. هتكتب فكرتك بمنتهى البساطة، هيطلع لك افضل امر ممكن تستخدمه مع الفكرة دي. ممكن تستخدمه مع موديل سيدانس او اي موديل تاني لعمل فيديو بالذكاء الاصطناعي. طبعا هتاخد الامر الانجليزي فقط. السكيل دي مقدمة بشكل مجاني من موقع هيكسفيلد. نبدأ بأول ميزة معانا اليوم، وهي ازاي تخلي موديل سيدانس 2 يتكلم عربي. طبعا كتير منكم عارف المعلومة حاليا ان هذا الموديل الرائع لا يدعم اللغة العربية، ولكن انا هقول لك على طريقة بسيطة تقدر تخليه يتكلم عربي. وانا في فيديو اليوم بستخدم موقع هيكسفيلد في كل الطرق اللي انا هشرحها لك، لكن كل الطرق دي ينفع استخدامها على اي موقع اخر لو حبيت يكون بيدعم موديل سيدانس 2. موديل سيدانس 2 موديل غير مجاني، لكنه متاح على موقع هيكسفيلد بسعر أرخص من أي منافس من المنافسين اللي بيقدموا نفس الموديل. من على الموقع هختار فيديو ثم سيدانس 2. ركز معايا. في البداية كتبت الأمر بتاعي بمنتهى البساطة، قلت له إن أنا عايز الشخصية دي اللي أنا عامل لها كاركتر شيت، وقلنا لازم علشان تستخدم صور فوتوغرافية تستخدم طريقة الكاركتر شيت. وقلت له الفيديو بيبدأ من الشوت ده. ما تقلقوش، هسيب لكم طبعا كل الأوامر في وصف الفيديو. وبعدين الكاميرا بتتحول على وجه البطل اللي في الصورة دي، وأهم حتة لازم تكتبها إن هو بيتكلم بالعربي لهجة مصرية، وبيقول الكلام اللي في ملف الصوت ده. ملف الصوت ده فيه ايه؟ عبارة عن تسجيل صوتي ليا للكلام اللي انا عايز الشخصية تقوله. هو سيدانس ممكن يتكلم عربي؟ طبعا ممكن تستخدم اي صوت مولد بالذكاء الاصطناعي او صوت اي شخصية انت عايزها، لكن التركية مهمة ان انا كمان كررت له الجملة دي، قلت له ديالوج ان ارابيك، وكتبت نفس الكلام اللي الشخصية قالته في الملف الصوتي ده. طب هل ده هيخلي سيدانس يتكلم عربي؟ بنسبة 60%. يعني ايه الكلام ده؟ خليني اوريك ناتج الامر ده وبعدين اشرح لك. اسمع معايا كده. هو سيدانس ممكن يتكلم عربي؟ مش عارف انتوا ايه رايكم. ممكن طبعا، بس خلونه اتجضى على الوحس ده اول وبعدين ارجع لكم. قال بنسبة كبيرة نفس الكلام اللي انا قلته وبصوتي، ولكن في كلام مش صح. علشان اصلح الكلام ده اعمل ايه؟ على موقع هيكسفيلد هختار اختيار فيديو ثم ليبسينك ستوديو، واتاكد ان انا مختار من الموديلات المتاحه موديل سينك ليبسينك 2 برو، وبختار الفيديو بتاعي وبقول له جنريت. لو بصينا على النتيجه، بس خلوني اقضي على الوحش ده الاول وبعدين ارجع لكم. طبعا نتيجه ممتازه، بس في ملاحظه مهمه جدا لازم تاخد بالك منها. في برنامج المونتاج بتاعك لازم تظبط الصوت الجديد اللي انت عايز تغيره على الجزئيه اللي فيها الصوت بايظ في الفيديو. انا مثلا اخترت الجزء ده، فهقطع الجزء السليم واشيله واعمل سيف للجزء ده بس واستخدمه على ليبسينك ستوديو. بالتالي الجزء اللي هيتغير في الفيديو مساوي تماما لنفس طول الملف الصوتي. ارجو تكونوا فهمتوا التركه دي. ميزه اخرى غير تقليديه في موديل سيدانس 2 ان انت لو عندك ستوري بورد زي دي كده، مثلا ستوري بورد كرتونيه، ممكن تعملها بمنتهى السهوله على موديل نانو بنانا 2. ممكن يحولها لك بمنتهى السهوله لفيديو سينمائي او كرتوني بنفس الستايل ده او ستايل اخر او ستايل انمي زي ما انت عايز.
هتيجي في الامر بتاعك بتقول له استخدم الستوري بورد دي اللي في الصورة دي علشان تعمل لي فيديو اكشن سينمائي باستخدام الكاركتر ده، ثم جنريت. دي النتيجة النهائية. طبعا نتيجة ممتازة. تقدر برضو بنفس الطريقة تستخدمها لتوليد فيديو سينمائي، مثلا زي الفيديو ده. ممتاز، حسه السينمائي رائع. ميزة أخرى رائعة في موديل سي دانس 2 وهي ميزة الموشن جرافيكس، يعني ممكن يخليك محترف في الافتر افكتس بدون اي خبرة مسبقة. مثلا انا عندي لوجو زي ده وعايز احركه او اعمله انترو لقناتي، هعمل ايه؟ هضغط هنا واختار اللوجو بتاعي واستخدم الامر ده اللي هسيبه لك في وصف الفيديو، اللي بقول له فيه بمنتهى البساطة بدون شرح الامر كله: انا عايزك تحرك لي اللوجو ده بس على جرين سكرين او خلفية خضراء. وهقول لك ليه دلوقتي بنستخدم خلفية خضراء. تعالوا نشوف نتيجة الامر ده هتكون ايه. طبعا نتيجة روعة، كأنك محترف في الافتر افكتس. طب احنا طلبنا من موديل سي دانس ان هو يعمله لي على خلفية خضراء، ايه السبب؟ السبب ان انت لو شلت الخلفية الخضراء دي في برنامج المونتاج بهذا الشكل، هختار اختيار كروما كي ده موجود زيه في الكاب كات، وهختار اللون اللي انا عايز اشيله، مثلا اللون ده. لو جيت اشغل الفيديو زي ما انتم شايفين هيبقى اللوجو المتحرك بتاعي بيتحرك فوق الفيديو الاساسي. طبعا نتيجة احترافية بنسبة 100%. ميزة أخرى رهيبة في موديل سي دانس إن هو يقدر يعدل لك على الفيديوهات بمنتهى السهولة، وتعديلات مفيش أي موديل تاني يقدر يعملها بالجودة دي. كمثال، أنا عندي فيديو زي ده عايز الشخصية فيه تكون لابسة تيشيرت أبيض نص كم وعليه اللوجو بتاع بسيطة تيوب. تعالوا نحاول نعمل كده. على موقع هيكسفيلد بختار الفيديو بتاعي، بقول له ابلود ميديا، وبختار الفيديو بتاعي. طبعا يعمل عليه تحقق قبل ما اشتغل عليه، بضغط عليه وبختار ايضا اللوجو، وهكتب له في الامر الشخصيه في هذا الفيديو اللي هو الفيديو ده اجعله يلبس تيشيرت ابيض نص كم عليه اللوجو بتاع القناه بتاعتي. ميزه تانية اصبحت متاحه على موقع هيكسفيلد انك ممكن تختار جوده 1080، ودي مش موجوده ايضا على المواقع المنافسه اللي بتقدم نفس الموديل. تعالوا نشوف الفيديو ده هيطلع لي ايه. بصوا معايا النتيجة الخرافية دي، أو إنه يعمل لك فيديو من ستوري بورد، أو إنك تعدل على فيديوهات بدون خبرة في المونتاج. صحيح نسيت أقول لكم الفيديو ده كله طبعا نتيجة ممتازة ومن أول مرة. موديل سي دانس مش موديل مجاني، لكن لو أنت حابب تجربه على موقع هيكسفيلد ادخل على الأسعار أو البرايسنج وشوف أسعار الخطط المتاحة واختار الخطة المناسبة ليك. بكده نكون انتهينا من فيديو النهاردة. أتمنى أن انتوا تكونوا استفدتم من الفيديو، وأشكر كل أصدقاء القناة على الدعم والتشجيع المستمر، وأشوفكم في فيديو جديد بإذن الله.